السلام عليكم ورحمة الله. دونك الجزء الاول في التصحيح ديال هاد لابارتي ديال لادو اللي كنت حاطه لكم في ليكزامان بلون. راني ديجا حطيتها لكم وتكونوا شفتوها، اللي فيها السؤال رقم 8. كما كتشوفوا السؤال رقم 8 مقسم 4 ديال الاسئله. اخر سؤال هو اللي ما صحاح ديال لي بوطون دو نافيغاسيون. احنا خدمنا على هاد الاجوتي و سوبريمي او الريشيرشي، ولي بوطون دو نافيغاسيون خليتهم باش يبقاو في فيديو واحد، ويبقى اي واحد يقدر يرجع لهذا الفيديو كمرجع الا بغى يعرف كيفاش يصوب لي بوطون دو نافيغاسيون بالانتيتي فريمورك. دونك انا لا بروبوزيسيون ديالي كنخدم مع بانتيتي فريمورك، وفي نفس الوقت كنحاول نشرح لكم كيفاش تقدروا تستغلوا هذا اللوتي هذا، يعني تخدموا هذا لو كود غير في الورقه الا كنتو خدامين في ليكزامان دو سانتيز. دونك الا بغينا نصوبوا لي بوطون وكنتو كتخدموا في ورقه وستيلو، غادي كما قلنا في البارتي الاولى غادي تقول اون كليك سور لو بوطون وتسميه، هذا سميتو بوطون ا ولا على حسب السميه اللي غتكون عطيتيه في داك الديزاين اللي قلت لكم رسموه، ودير جوج نقاط وتكتب لو كود. حنا هاد لو بوطون هو لو بروميير، دونك نشوفوا في لو كود ديال البروميير اش غنديروا. انا مشيت هنا بواحد لا لوجيك ابليكيتها عليهم بربعه. دونك نورمالمون بروميير نقدر انني ندير غير هاد السطر هذا ديال، دونك نحيد هادشي، نقدر ندير غير بحال هكا بصفه عامه. اول ابسونس غادي نمشي للموديل ديالي، ندخل لهداك دي بي 7 اللي سميتو ابسونس، ونستخدم لا ميثود فيرست اور ديفولت باش تعطيني اول ابسونس كاينه. صافي هذيك لابسونس اللي كاينه نقدر نعيط لا ميثود افيشي اللي وريتكم في البارتي الاولى. افيشي هي اللي كاين فيها الكود ديال لافيشاج، كنعطيها في البارامتر واحد لابسونس، هي هذه دابا اللي لقيتها في السطر، وغنعطيها الافيشي. صافي غتافيشي هي المعلومات في لي زون دو تكست. دونك بالنسبه للناس اللي ما شافوش وغيدوزو مباشره، رجعوا نوريهم افيشي هي هذه فيها لي زون دو تكست. كل زون كنمشيو حنا ديك الان اللي عاطين في البارامتر كنجيبو منها المعلومه اللي بغينا نافيشي. دونك هادشي اللي كاين بوغ لو بروميير بوطون، نقدروا نديرو بحال هكا. انا هنا غادي ندير لكم طريقه اخرى حيت بغيت نخدم بصفه عامه ما كتختلفش كتير، هي هادي. دونك انا هنا غنخدم واحد لا فاريابل بوزيسيون غتكون جلوبال، تقدروا ديكلاريوها الفوق ولا خارجه هنا حدا لي ميثود اللي عندي ديال اللي خاصين بلي بوطون دو نافيغاسيون. هاد لا الانت بوزيسيون في الاول راها ميم انيسياليزاش، يعني غتقدر كاع تكون زيرو بار ديفو، وغادي نحاول نستخدم واحد لا ميثود عوض ما نبقى اشاك فوا كنستخدم انايا هنايا لا ريشيرش. درت واحد لا ميثود اللي كتغوشيرشي ليا لابسونس، ولكن كتغوشيرشي ليا لابسونس بار بوزيسيون. يعني انا هنا غنكون حددت البوزيسيون ديال لابسونس، هي غادي تمشي تقلب عليها في هذاك دي بي 7 وتجبدها لي. دونك هنا شنو غنديرو؟ غادي نديرو نمشيو للابسونس عندنا ونديرو ليها تو اري بحال هكا، نحولوها لطابلو، ومن بعد كنستخدموا لا ميثود element at. هاد element at هادي كتعطيها انت البوزيسيون، وهي كتريتورني لك هذاك لوبجي اللي خدام. هنا غتريتورني ابسونس لانني انا خدام على دي بي 7 دو تيب ابسونس. دونك هي فاش بحال نقولوا غنعطيوها البلاصه وهي غتعطيني ديك لابسونس اللي كاينه في هذيك البلاصه. هذه هي الفكره. كنديرو ريشيرش بار بوزيسيون، كيكون عندي انا البوزيسيون تعطيني شكون لابسونس اللي كاينه في ديك البلاصه. تقدروا تابليكيوها نتوما على اي طابل كاين عندكم من بعد. دونك الا كانت عندي هذه لا ميثود موجوده هنا في هذا لو بروميير، الطريقه دابا الثانيه، هنا عطيت بوزيسيون هي زيرو ودرت ريشيرشي ابسونس ديال زيرو. يعني اش يعني؟ هو غادي يمشي يقلب ليا على شكون هي لابسونس اللي كاينه في النمره زيرو، هي اللي غيرتورنيها ليا. غتكون ريشيرشي كتعطيني واحد النتيجه اللي هي عباره على لابسونس الاولى. انا غنشد هذيك لابسونس الاولى غادي نعطيها لهذه لا ميثود افيشي اللي وريتكم قبيله خاصه بلافيشاج، يعني غير كتعطيها انت لابسونس صافي هي غتكلف لك تبين المعطيات ديالها في لي زون دو تكست. الا فهمنا هادشي غيجيونا لي بوطون الاخرين عاديين. دونك هنا غادي نمشيو لو ديرني غادي دائما كيكون عندي المشكل تاع تحديد لا بوزيسيون. دونك بالنسبه لديرني بوزيسيون هاد المره ما تبقاش زيرو، مي غتكون هي الكونت موانزا. غندخلوا لهذيك الدي بي 7 ديالنا ونديروا لها كونت موانزا اللي هي اخر انديس كاين عندي، ونصيفط بنفس الطريقه. هي راه نفس الطريقه اللي غادي ديروها، نصيفط بهاد المره البوزيسيون تبدلات، كنصيفط لهاد
نابليكي ريشيرشي باش تلقى ليا لابسونس اللي كاينه في ديك البلاصه، نابليكي افيشي باش تافيشي ليا المعلومه. بالنسبه لو بوطون بريسيدون نفس الفكره، غنقول الا كاين عندي بوزيسيون كبر من صفر غنقصها بواحد ونابليكي نفس السطر. الا لا غنقول ليه راه انا اصلا لو بروميير هو اللي مافيشي، لانها الا كان ماشي كبر من واحد ماشي كبر من زيرو دونك راه حنايا في بوزيسيون ايكال زيرو دونك صافي راه لو بروميير هو اللي مافيشي. نفس الفكره هنا غنتيستيو في هاد لو ديرنيي عوض ما نخدمو بزيرو في سويفون كنخدمو على كونت موانزا. نفس الفكره نقولوا بوزيسيون الا كانت مازال صغار من الكونت موانزا يعني مازال ماشي هو الاخر كنكريمونطيوه وكنقلبوا على لابسونس اللي كاينه في هذيك البلاصه ونافيشيوه. الا لا حنا كنقولوا لو ديرنيي هو اللي مافيشي. فوالا دونك هادشي اللي كاين. ولكن كاينه واحد لا ريمارك مهم ما بغيت نوريها لكم، غنتيستي لكم دابا قبل ونوريكم لا ريمارك اللي خصنا نزيدو. بروميير هو هذا بروميير، سويفون سبعة 8 9 والعشرة. عندي 10 هما هاد افيش الديرني. فاش تنوصل للديرني صافي تيقول لي راه لو ديرني هو اللي مافيشي. لا عاود رجعت بروميير هو جوج. الا دابا درت بريسيدون كيقول لي راه ديجا هو اللي مافيشي. الا درت ديرني هو العشرة مشيت للبريسيدون ثاني 9 8 7 وجوج. هادو هما اللي عندي في لا باز دو دوني ديالي دونك ها هما خدامين مزيان. لاحظوا معايا دابا لا ريمارك اللي بغيت نوريكم. الا انا كنت داير اون ريشيرش مثلا كنقلبوا على 8 حنا 8 ها هي الريشيرش اللي صوبنا في التي بي في الجزء الاول ها هي كتجي دابا 8 الا كليكيت على بريسيدون كيخاصو يعطيني 7 حيت 7 هي اللي قبل منها. الا كليكيت دابا كيقول لي بروميير افيش. علاش؟ لانه باقي عاقل على ديك بوزيسيون بوز باقي عاقل على داكشي اللي كان عنده في الاول. هذا هو المشكل، ما تبدلتش ليه بوز خاصها تبدل من ورا ما نكونوا كليكينا على ريشيرشي. هنا لا ما شفتوا عاقل ليا وكانني ها انا دابا مافيشي لو بروميير كنكليكي الثاني عندي هو اللي النمره ديالو 7 الثالث هو النمره 8 من بعد 9 ومن بعد 10. الا انا هنايا درت مثلا 8 هو ودرت ريشيرشي غادي حنا في الاول دابا راه كان عاقل البوزيسيون ديال الاخر. فاش غادي ندير له مثلا سويفون يقول لي ديرني مافيشي الوغ انا راني بدال داك ديرني اللي مافيشي بدلته بريشيرشي. اذا من هنا غتفهموا بانه شكون اللي داير لي المشاكل. هاد لو بوطون ريشيرشي هو اللي فاش تنورك عليه خاصني نكون تنجدد فيه لا بوزيسيون. ما تبقاش البوزيسيون عاقل على شي حاجه قديمه حتى هي تكون كتقول ودابا لا بوزيسيون هي داك السيد اللي مافيشي دابا. اذا لا ريمارك ديالنا هي اننا غادي نطلعوا لهداك لو بوطون ريشيرشي اللي صوبنا في الحصه السابقه وغادي نديروا البوزيسيون انيسياليزيوها. دونك هنا شنو غادي ندير؟ ها هي هنايا خليتها كومونتير تتفهموها. هذاك بوز اللي حنا مديكلارينو جلوبال غادي نمشيو لابسونس ونستخدموا لوكال. كنديروا لوكال حيت غتعطينا لا ميثود اندكس اوف اللي فاش تنعطيها انا شي ابسونس هي كدير العمليه العكسيه تاع هذاك اللي خدمنا قبيله في ريشيرشي. فاش كنعطيها انايا ابسونس هي غتعطيني نمرته. دونك انا غندير اندكس اوف ونعطي هاد ابسونس اللي مافيشيه دابا. هاد ابسونس هي هذيك اللي مافيشيه دابا حيت حنايا هنا كنابليكيو لا ريشيرش. دونك انا غنشد النمره ديال هاد لابسونس اللي مافيشيه هي اللي غنحطها في بوز باش تاكtualize. دونك هاد السطر هذا مهم باش ميبقاش عندي هذاك الخطا، يعني البوزيسيون تتجدد دائما. فدابا الا درت مثلا 7 وافيشيت ها هو الا درنا سويفون غيعطيني 8 9 10. دابا حنا في 10 الا مشيت هنا درت 8 درت ريشيرشي فوالا كيعطيني 9 متيبقاش فوالا تري بيان. دونك نفس الحاجه درت مثلا هنايا جوج ريشيرشي ها هي ريشيرشي. هنا دابا ندير يقول لي راه لو بروميير هو اللي مافيشي، يعني كيولي البوزيسيون اكtualiزيا سواء كنت خدام غير بلو بوطون نافيغاسيون وحدهم او لا
بغوشيرشي. نقدروا نفكروا حتى في لي بوطون الاخرين، ولكن ديجا الا درتيها في غوشيرشي راه سي ديجا بيان. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا السؤال ديال لي بوطون نافيغاسيون. انا بغيت نديرو لكم في فيديو بوحدو باش يبقى محفوظ كيفاش نخدموا بانتيتي فريمورك، باش نخدموا على لي بوطون دو نافيغاسيون. نتلاقاو ان شاء الله مع الجزء الثالث والاخير في التصحيح في الفيديو الجاي. السلام عليكم.